والرقم القياسي في كأس العالم. المغرب اليوم أصبحت أول منتخب عربي وأفريقي بيحقق 7 نقاط في دور المجموعات، وتصدرت في مجموعة صعبة فيها بلجيكا، كرواتيا وكندا. أول سبب من أسباب نجاح المغرب المدرب وليد الركراكي، عشان كان يحضر لكل مباراة بتفاصيل واضحة ودقيقة، وأيضا قدر يخلق لأول مرة من سنين منتخب متحد في غرفة تغيير الملابس. أما السبب الثاني فالجودة الحقيقية اللي بيملكها المنتخب المغربي. بنتكلم عن لاعب في باريس سان جيرمان، على لاعب في تشيلسي، على لاعبين في إشبيليا، وعدة لاعبين في أوروبا. المغرب كانت تملك أسماء ما بتقل أبدا عن منتخبات المجموعة، أسماء من أعلى الأندية. أما السبب الثالث فكانت الدكة الجاهزة ومستعدة تضحي. المغرب واجهت مشاكل، إصابة مزراوي أمام كرواتيا، إصابة حكيمي وبونو أمام بلجيكا، ورغم كل ذلك كان دائما البديل جاهز، وفعليا البديل جاهز، والبديل موجود أيضا في أوروبا. لما تشوف أسماء مثل جواد وزكريا ولاعبين مميزين بيلعبوا في أندية أوروبية. والسبب الرابع وهو أساسي كان في هذا النجاح، المغرب على أرض الملعب ما كانت أفراد من أقل نجم لأكبر نجم، الكل بيضحي وبيعطي كل ما عنده، حتى أعلاهم راتبا وأشهرهم حكيمي وزياش كانوا أكثرهم تضحية على أرض الملعب واستعدادا يعملوا أي شيء من أجل نتيجة الفريق. هذا الفريق اللي كان يهاجم مع بعضه ويدافع عن بعضه بيستاهل هذا الإنجاز. ألف مبروك للمغرب. تابع معايا، المغرب لسه رافعه راسها، ما دام المغرب رافعه راسها اذا العرب كلهم رافعين راسهم. في مباراه كان يكفي المنتخب المغربي ان هو يتعادل بس عشان يوصل، انما هي الاسود بتشبع. الاسود مهما تاكل تفضل تاكل وتقول كمان. امال هم اسود ليه؟ كندا ما خافتش من بلجيكا كده، كندا ما خافتش من كرواتيا كده، بالعكس ده اتقدمت عليها. بس مع المغرب الموضوع مختلف. تعالوا ندخل في تفاصيل اللقاء، واللي فرحان للمغرب يخبط لايك. ابتدى اللقاء بتوتر كندي ظاهر وواضح جدا، التوتر اللي خلى الحارس تقريبا بلا داعي يطلع بره منطقه الجزاء ويسيب الجول، وقدام اسد مغربي ونجم عالمي زي حكيم زيات تغلط تتعاقب. واحد من اشيك اهداف البطوله. ارجع يا حارس يا كندي شوف الكره فين، هاتها من الشبكه، الدقيقه لسه 4 واحنا لسه بنقول يا هادي. يا نهار اسود، هم المغاربه ناويين لنا على ايه؟ 1-0 للمغرب، وضغط مغربي كالعادة متواصل عشان في الدقيقة 23 تقريبا المغرب تضاعف النتيجة. يوسف النصيري يديهم زغلول كده على الماشي عشان المغاربة يبقوا أقوى خط هجوم في المجموعة بالتساوي مع كرواتيا. بعد 2-0 للمنتخب المغربي، المنتخب المغربي قال لك خلاص بقى ايه ده جبرت قوي، احنا عندنا لسه بقى دور تاني ودور 16 وبلاوي زرقاء. اللعيبه بدات تخاف على نفسها حبتين وده منطقي. الكنديين شاطوا شوطه غيرت اتجاهها في المدافع المغربي دخلت جول. اعتقد البعض ان كندا هتتعادل، بس ده في المشمش. الكلام ده لو بيلعبوا مركز شباب المزاريطه. حد اخد باله من انفانتينو؟ شفتوا الحركه اللي عملها مع الابتسامه؟ لو انت جدع قول لي دي بتدل على ايه. المغرب في البطوله دي ما اصبحتش معشوقه العرب بس. خلص الشوط الاول 2-1 وابتدى الشوط الثاني. اقدر اقول لك ان ذكاء المغاربه تجلى قوي هنا. ال3 نقاط، اوصل اول بدون ولا هزيمه وحافظ على لعيبتي. وبالفعل فرض المغاربه السيناريو ده على المباراه. اتلموا بقى يا كنديين كده بدل ما نكشر لكم عن انيابنا، وحلو قوي ان انتوا حطيتوا فينا جول. الشهاده لله الكنديين التزموا بالوعد الا كره واحده كده عملها اللاعب بدماغه، عشان هجمات المغاربه بعد كده ما بتهزر الا ان المباراه بتنتهي والمغرب فايز ومتصدر المجموعة. ضحاياكي كتروا قوي يا مغرب في المونديال. 1000 مليون مبروك للمنتخب. لله، عملوها الأبطال، عملوها الوحوش، عملوها الأسود، عملوها الرجال، أبناء المملكة المغربية الشريفة. تصدروا مجموعتهم في مونديال قطر 2022 بعد 36 عام. التاريخ يعيد نفسه، رجال المنتخب المغربي يعيدون كتابة التاريخ من جديد بعد 36 عام، وتحديدا في مونديال المكسيك بعد أن سيطروا على أوروبا وتصدروا المجموعة انجلترا وبولندا والبرتغال، واليوم بلجيكا وكرواتيا، وممثل الكونكاكاف الوحيد المنتخب الكندي. إنهم رجال المملكة المغربية الشريفة. افتخر إنك عربي، افتخر إنك مغربي، افتخر إنك أمازيغي، افتخر إنك إفريقي. إنه المغرب يا سادة، إنه المغرب يا سادة. والله أنا ما لاقي كلام أقوله، أنا والله ما لاقي، يعني أنا مش عارف أقول إيه. أنا
يعني كويس ان انا طالع بتكلم قدام حضراتكم، والله كويس ان انا طالع بتكلم قدام الناس، ده كويس. يعني انا من الفرحه مش عارف اتكلم، بس انا يعني لازم اطلع اتكلم والله. بس اقسم بالله والله انا ما عارف اتكلم اقول ايه. انا مش عارف اتكلم في الماتش، مش عارف اتكلم في الفنيات يا جماعه. دي ملحمه. المنتخب المغربي ملحمه بيقدم السنه دي في مونديال قطر، منتخب مرشح من الثمانيه الكبار في كاس العالم، بيقدم ملحمه. الناس دي ما بتهزرش يا جدعان. اديهم مدرب كويس واديهم لعيبه في الحاله واطلب منهم اللي انت عايزه وهم يحققوه. الكابتن محمد ابو تريكه اسطوره النادي الاهلي ومنتخب مصر عندما سالوه في بداية مونديال قطر وتحديدا قبل مباراة المنتخب المغربي مع كرواتيا، فرد على مراسل او مذيع بين سبورت قال له: عندما نتكلم على المنتخبات العربية فيجب ان نضع المنتخبات العربية جميعا في كفة والمنتخب المغربي في كفة لوحده. والله ما قال ابو تريكة الا الحق، والله مرة اخرى ما قال ابو تريكة الا الحق. انت بتتكلم على المنتخب المغربي زي ما قلت لحضراتكم، اديله مدرب وطني عنده امكانيات بقياده الكابتن وليد الرجراجي، مش تديله واحد اسمه انا لسه جاي لك، انا ما لسه انت ليك فيديو لوحدك. تديله واحد ضيع من عمر الكره المغربيه 3 سنين، ما ضافش حتى بصمه ام اسماعيل حتى، ولا شفنا اي حاجه ولا اي. يقول لك ايه اصلا زياش اللي انت كنت مستبعده، قال لك ده زياش متعجرف. فين العجرفه بتاعت زياش؟ هل راى احدكم ان احد من لاعبي المنتخب المغربي في واحد والتاني بيحبوش بعضهم في الملعب؟ يعني في حد متكبر على التاني؟ يعني حد شاف في الملعب في ال3 مباريات بعد رجوع حمد الله اللي كان بيقول لك ده بيسبب مشاكل، حد شاف ان حمد الله متكبر؟ حد شاف ان نصير مزراوي متكبر؟ الكرة ده من عند ربنا والله. يلا الواد واخد الكرة من نص الملعب وخدهم وشرخ، والتاني نازل كذا كرة. التاني يوسف النصيري الجون كان سايب الجون والكرة جت ليوسف النصيري واستلمها اسمه ايه ده حمد الله واستلمها غلط. بس هو الجمهور ما قدرش يجري وراه. هو الجمهور بيحب انا هو الجمهور من ورا طلع خدها منه. ايوه ما هو راجل بطيء، ودي قلنا الكلام ده وكان في ناس كتير بتشتمنا. مين هم اللي عايزينه؟ هو في ناس كانت شايفه ان هو مظلوم وده لو جه كاس العالم هيكسر الدنيا. تقول لي بيلعب فين حمد الله؟ اقول لك بيلعب في الاتحاد السعودي. طب النصيري الكخ ده بيلعب فين؟ بيلعب في الدوري الاسباني. جمهور غريب بقى، بس هنعمل ايه حضرتك؟ يعني هو الحب والكره ده من عند ربنا. يعني هو الحمد لله ما فيش. انا مال انا بقول لك على اللي حصل في الملعب. الراجل ده راجل فرود، وبالنسبه له لو الكره جات له زي دي كان شمعها في الجون زي كره زياش كده في الماتش الودي اللي قبل كاس العالم. لو حد اتفرج على الماتش الودي اللي قبل كاس، هي نفس الكوره. بس برضه يحسب لعبد الرزاق حمد الله للامانه ان هو كان بيروح وبيجري. يعني ما حدش مستني ان حمد الله ياخد الحاجات دي اصلا. بس يحسب برضه للرجراجي تقسيمته للماتش. يعني الرجراجي برضه عجبني في قصه تقسيمته للماتش. كان عامل انتشار. لا سيبك من انتشاره، ونزل الشوط الاول على ان هو يجيب اهداف كتير، والشوط الثاني نزل على ان هو يحاول يحافظ على النتيجه، لان هو بص على النتيجه اللي هناك شاف ان الاداء منال ب 60 نيله. لا الهدف اللي دخل فيه ده كمان انا متفق معاك. الهدف اللي بدا يدخل الهدف اللي دخل في المنتخب المغربي فعلا اجبر المدير الفني وليد الركراكي ان هو يدافع. دي حقيقه، وليد الركراكي تم اجبره ان هو يدافع من الهدف مرمى المنتخب المغربي. هو الهدف اللي دخل مرمى المغرب بالمناسبه يعني اللي جابه نايف فقرات مدافع المنتخب المغربي. يعني منتخب المغرب بسم الله ما شاء الله خدها فحت ولادنا. حتى الجون الوحيد اللي دخل فيهم في الدوره اللي مسجله نايف فقرات، يعني بسم الله ما شاء الله يعني. بس هي المشكله يعني ان الواد حطها حلو من ورا حكيمي ورفعها حلو، بس نايف فقرات قال لك مفيش حد هيهز شبكتنا غيرنا. احنا يا باشا اللي نهز الشبكه بتاعتنا، احنا اللي بنهز الشبكه بتاعتنا بس هو الامانه يعني هو اداء كبير جدا. والمنتخب المغرب بالنسبه لي يعني اكتر حاجه فرحتني في قصه المغرب ان انا ما كنتش متوقع ان المغرب ممكن تصعد اول. مع احترامي الشديد لكل الناس اللي كانوا موجودين عندنا كنت بقول لهم المغرب هيكسب ماتش ويعصلك ماتش. يعني المغرب هيكسب ماتش ويعصلك ماتش. انا كنت شايف ان القصه رايحه علينا، كنت شايف ان المغرب هيكسب ماتش ويعصلك ماتش، لكن الحمد لله رب العالمين المغرب انه يكسب ماتشين ويتعادل مع المنتخب الكرواتي. لا بصراحه تحيه كبيره جدا للعيبه دي يعني. وهرجع تاني وتالت ورابع في كل فيديو اتكلم فيه على منتخب المغرب واقول للناس حاجه مهمه، ان الفرقه اللي احنا بنتكلم عليها النهارده دي من شهرين 3 ما حدش كان مرشح ان هي ممكن تاخد نقطه او 2 من المجموعه دي. الفرقه دي ايام وحيد خليزوتش ما حدش كان يقدر يقول ان هي ممكن تكسب منتخب من المنتخبات اللي معاها في المجموعه دي. تزأر الأسود يهاب الجميع يخاف الجميع. أسود الأطلس المغرب ترفع رأس كل العرب. لو نملك 5 منتخبات عربية بنفس إرادة وقوة المنتخب المغربي. لو نملك 4
بنفس ارادتهم وقوتهم. لو نملك حتى 3، طب 2، لا نملك الا منتخب واحد لا يضاهيه منتخب. المنتخب المغربي يكتب المجد بحروف من ذهب. ايه اللي عمله المنتخب المغربي؟ المغرب لا تخسر في دور المجموعات، المغرب تكتب المجد، المغرب تحصد 7 نقاط، المغرب لا تخسر في اقوى مجموعة عربية. فيها مين؟ فيها كرواتيا وبلجيكا وكندا، وتحصد 7 نقاط. لا تخاف، لا تقلق، فأنت في حضرة أسود الأطلس. ارفع راسك فأنت مغربي، ارفع راسك فأنت مسلم، ارفع راسك فأنت عربي، ارفع راسك. وارفع راسك كمان ان كل الوطن العربي النهارده كان قلبا وقالبا مع المنتخب المغربي. تعال بقى احكي لك كلمتين مهمين جدا. انا يمكن نزلت بوست امبارح على سبيل الضحك، تم تبييع العجل، وقلتها انا كمان كنت ببيع العجل مع المنتخب المغربي امبارح ومع كل جمهور المغرب، وقلت كندا هتكسب المغرب بال5 وال6. اتعلمت تبييع العجل منهم، بيعت العجل انا كمان، وقلت المغاربه مش قد منتخب كندا. ايوه كده، هو ده الكلام. المنتخب المغربي النهارده خلى روس العرب كلها لفوق في ناطحات السحاب. انا رقبتي بقت في الدور العاشر. قال لك احنا مش بتوع بقى ولا تمثيل مشرف ولا بتاع، اللي عايز يمثل يروح للسينما والتلفزيون. فانا هنا المنتخب المغربي، احنا اسود الاطلس، رجال ابطال شموخ وحوش. قول زي ما انت عايز، ويا كاتب التاريخ الهي ايد امك تتشل لو ما سمعتنيش دلوقتي. مش هقول لك افتح الصفحات، لا، اغلق صفحة المكسيك سنة 1986. المنتخب المغربي لا يعيش على الماضي. احنا النهارده في 1 ديسمبر 2022 وبيسطر تاريخ من ده. في 1986 المنتخب المغربي كان معاه في مجموعته في كاس العالم انجلترا والبرتغال وبولندا، وساعتها قالوا دي مجموعة الموت، وكله توقع خروج المنتخب المغربي بلا نقطة. إذ فجأة تلاقي المنتخب المغربي بيصعد أول في مجموعة. ولكن المرة دي لا، المرة دي 7 نقاط. المنتخب المغربي المنتخب العربي والأفريقي الوحيد اللي حصد على 7 نقاط في مجموعة. قلنا هيلاعب كرواتيا، لقينا المرابط بيقول لك واي نوت. ايه يعني كرواتيا؟ طب هنلاعب بلجيكا يا جماعه، لقينا زكريا ابو خلال واخد بالك وعبد الحميد الصبيري، وقال لك ايه اللي فيها؟ ايه يعني بلجيكا؟ احنا مالنا بمشاكل واخد بالك، دي بروين مع الواد اللي اسمه كورتوا مع البت مع لوكاكو مع هازارد وبتاع. احنا مركزين، احنا جايين نعمل عظمه في هذا المونديال ومش ماشيين. العرب موجودين في المونديال بفضل ربنا، ثم المنتخب المغربي، والنهارده بيدق المنتخب الكندي 2-1 عشان يصعد اول في مجموعه. المنتخب المغربي اللي حوله وريد الركراكي للعب ايزي جابانيزي. 5 on your eyes لو ما صليتش على النبي يا عزيزي. ابنك وش اجرام 100 مرة مش 99. المغرب اول منتخب عربي وافريقي في تاريخ كاس العالم يتاهل ب7 نقاط كاول مجموعه. وعلى مين؟ على كرواتيا وبلجيكا، تاني وتالت العالم في 2018. النهارده اشرف حكيمي بعد المباراه طلع مع اشرف بن عياد وطلع قال الكلام اللي انا قلته امبارح. قال كتبنا التاريخ اليوم ولكن نريد تغيير عقليه العرب والمغاربه بعد هذا التاهل. وبصراحه الهدف كان واضح من اول دقيقه اتلعبت قدام كرواتيا لاخر دقيقه اتلعبت قدام كندا، ان المنتخب عايز صداره المجموعه، مش بس تاهل، انا بكلمك في صداره مجموعه. شفتوا كعرب احنا لما لعبنا بعقليه الاوروبيين اللي هم بيتفوقوا اصلا علينا بيها، احنا اللي تفوقنا في النهايه لان امكانياتنا افضل في الملعب. كل اللعيبه كالعاده رجاله لثالث ماتش على التوالي بلا استثناء. ولكن اكتر واحد لفت نظري النهارده هو كاسيميرو. يا صديقي انت سمعت صح، نور الدين المرابط النهارده مش بيلعب بس بمستوى كاسيميرو، ده بيلعب بالتوب فورم بتاع كاسيميرو، طبعا بالاضافه لباقي النجوم من اول ياسين بونو لحد حكيم زياش ويوسف النصيري اللي اصبح اول لاعب مغربي يسجل في 2 كاس عالم. فحقيقي تحيه لاسود الاطلس، تاهل تاريخي وفرحه مستحقه.